يوجهك خير، معناها تنجم تغيب في concours، تنجم يوسع عرض، تنجم، فهمت؟ وارد برشا حاجات وارده، معناها مو علاج. مش نحلوا في المشكلة في.